اوبا ركزولي، واخيرا ال skin نزل يا طيبين. ووو هذا ال skin عن جد كثير، انا صراحة كنت كثير منتظره يا جماعة. شوف بكي عليه مصعصع عليه. okay لوز. اوبا يا سلام يا سلام يا سلام. wow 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 wow. اصبر نشوفه كمان مرة، اصبر اصبر نشوفه كمان مرة كمان مرة. ايوم. اوه صراحة شيء حلو، شيء كثير حلو يا طيبين. okay okay خلينا ما نطول كثير شباب، رح نلزم اليوم 5 توكونات لنجيب هذا ال skin المفارقة الاسطوري يعني عليك. واذا انتم جاهزين اعزائي الكرام خلينا ننطلق، بس هون طولوا بالكم طيبين. اكتبوا صلاة على النبي، لا تنسونا بزر ال like، الله يسعد لي اياكم شباب. رجاء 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 مني لكم اعزائي الكرام، please please please. مثل ما انتم شايفين حبايبنا، فترة أخيرة يعني في رجع جديد وفي شوية مشاكل بالقناة، الله يسعد اياكم. بتمنى بكل صوره شباب حتى عن جد يعني حط لها like، تفجر تفعل زر الجرس، او كمان اذا لو سمحتوا تنزلوا تحت تلغوا الاشتراك، ترجعوا تفعلوا الاشتراك، تلغوا ترجعوا تشتروا، تمام؟ فهمتوا علي كيف؟ وفعل تفعيل زر الجرس يا اساطير. okay مصحصح جديد معلم، خلينا نبلش معلم لنشوف مع بعضنا هذا ال skin. okay هون لازم 5 token كالعادة، هون عندنا الجوائز قيمتها رون، عندنا هون الحقيبة هي، لا هذا token، عفوا عفوا ال token ابو شريك. عندنا هون اللتمه القناع، okay عندنا هون banner رايه، عندنا هون القلب قلب، okay ورقصة القلب على قصدي، وهي الافاتار تبعيتها هون. okay شو عندنا كمان؟ اشي باللوز، اشي باللوز. يلا نقول بسم الله، اول لفه توكلنا على الله. جماعة مبارك عليكم، جو. يعني اول token، يا سلام يا سلام عليك bro، يا سلام. بسم الله ثاني token معلم، يلا نشوف شفت شلون معلم. يا سلام حظ اسطوري، حظ اسطوري، يا سلام. الله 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 الله، ثالث token، يا سلام انا مبسوط. بس انا بعرف شغله يا جماعة، على حسب خبرتي يا طيبين وكل شيء، راح اخذ والله 3 توكنات، بعدين راح نجلط عشان يجوا التوكنات الثانيين الباقيين. شباب اللي بيعرف يشاهد من ايام زمان بيعرف هذا الشيء. damn. okay ارجع لورا، هات لنشوف. بلش ناخذ الاشياء الزبالة معلم، بلشتنا. ها هات لنشوف. اعطينا token ولو ما بدي اعطينا token please bro. اعطينا، اخذنا اللتمه حلوة حلوة. okay عشان مرات ايوه بس نعمل هي مطالبه على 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 هذا. okay حلوة اخذنا اللتمه تمام، امورنا طيبة. يلا يلا لفه ثانية شو، بسم الله. خلص خلص انا بعرف، انا بعرف شو عم يصير هلا. ايوه هات token يا ولد، هات token. تمام قفلت معي خلص. ايوه ايوه لا ما في token. يلا token ولو حنبوك token. يا سلامي يا سلامي عنا اياها. خلص خلص انا بعرف انا بعرف. ها يعني عليك يعني عليك شي تمام شي تمام. هاي صار عندنا الرابع token يا طيبين، اشي بلوز. لازم نشوف الركن الخامس. ها سدت طلعت لي. Damn bro. Oh no. Oh no. اوه اوه شو هذا؟ لا هذا ال طبعا حصلنا جبنا دول الافاتارات، جبنا دول شكلاتهم، كمان عندنا بالخزنة هلا. اصبر شوي. سيارة، اوه سيارة باللوز. ها اصبر نشوفها. okay ندخل نروح نشوفها على السريع. وين السيارات؟ وين السيارات؟ وين السيارات؟ اصبر شوي. السيارات سيارات سيارات مركبات المركبة. okay ما فيها شو اسمه، ما في مميزات. okay ماشي الحال. نرجع نشوف ال skin، نشوف الوضع وينه. Damn bro. اصبر اصبر يا معلم. هي الرقصة هي مملوك يا عبيط. okay يلا هاي المرة ال token معلم. ايش هذا؟ شو اعطاني؟ اعطاني هي المملوكة يا جدك. اوه ثواني نسيت انه عندي هون التوكنات. اختيار سريع. لف نلف لفات مجانا. يا معلم عنا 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 عن عن اولي. اصبر نشوف، نعمل اختيار سريع. عجب هالمرة رح تزبط ولا شلون؟ ايه bro تزبطها معنا. يلا هاللفة كمان باللبس. يلا ال token الاخير، ال token الاخير يا جدي، ال token الاخير بلو، ال token الاخير. خلاص انا خلاص قفلت معي، خلاص انا بعرف دايما هيك بتصير معي. يعني من كلكم هذا الشيء خبرة خبرة. روح يلا يا معلم. يا والله ولو ال token الاخير، ابوس ايدك ال token الاخير يا ول، ال token الاخير، ال token الاخير يا ول، يا ول ال token الاخير، ال token الاخير هذا هو. لا حول ولا قوة الا بالله. خلص قفلت معي يا جماعة، قفلت قفلت قفلت. يلا هذا هو، هذا هو، هذا هو. يا يلا بلو، يلا هي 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 هي، ركزوا معي كيف. يا عيني عليك، يا عيني عليك يا جميل. هات شوف، وهي skin اخير هنينة. اوبا ايوه، wow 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 wow، خطير يا معلم. عمل له فتح. okay هون عندنا 1000 شغله يا شباب صراحة. مالي اصبر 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 اصبر، لازم نفتح شوي شوي نستكشف مع بعض. اول شيء دخلنا على الخزنة. okay عندنا اللبسات الرئيسية. okay عندنا هون الرقصات، رقصات هدول وين محطوطات هدول؟ اوه اصبر نشوف. رقص هي هي، عندنا هالرقصة هي رح نحطها هون اعتقد. وشوفي كمان رقصة ثانية، لانه داخل داخل عندنا رقصة النزلة كمان. الله لا هي نزلة، هي بالرقصة، رقصة وين هي؟ رقصة عادية هي اندح، هي دخلت ال squad يمكن. وهي الرقص، هي الانتقال معلم. يا سلام، هي ال skill لما التحويل بيتحول. حلو الوضعية، يا سلام لما بتدخل على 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 النافذة وضعية السقوط. لما بننزل، يا سلام. okay شو كمان عندنا هون؟ ال loot box، هي ال loot اخذناها عادية. ملف الشخصية اخذنا الافاتارات هاي الافاتار وما افاتار. حلو والله في effect حلو على فكرة، فرج damn. okay وشو في كمان عندنا؟ اخرى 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 اخرى، دول بطاقات عادية. حلو نرجع لورا يا طيبين لنستكشف. طولوا بالكم بدنا نستكشف شوي شوي. okay وين كنا؟ ننزل نظرة على الزي. okay هيك بنقدر نعمل نظرة على الزي. هون عندنا نظرة الرقصات الثنائية، المظهر، يا سلام، رقصة الوصول، التحويل، شو بعرفني. اي بعدين هي لما نعبي ال token، هي بدنا نقفز من البرميل. okay اللون، اها اها هون اختار اللون، هون يعني نختار له لون يصير لونه ثاني، لون اصفر. والله الاصفر يعجبني اكثر صراحة، اصفر نعمله اكيد اصفر، بدنا نخليه على الاصفر. شو رايكم؟ شو رايكم احلى واحد؟ رقصة الثنائية، تمام. الوان، هذا هو، اكتشفنا كل شيء. يا سلام عليك. damn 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 damn. خلينا طيبين ندخل او اصبر شوي شوي، ندخل تدريب. يلا ندخل تدريب لنشوفه عن القرب. okay خلينا نجرب الاشياء، اهم شيء طيبين. هون عندنا ال skin. okay هذا هو الاصفر، والله انا عجبني الاصفر، بس يعني حلو، بس انا عجبني اكثر الاصفر. okay بدنا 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 نختار اسلحة هيك، لانه حابب اشوف لما نعبي ال 100 kit. اشتري اشتري يا ول، اشتري يا ول، ناخذ UMP. هون عندنا 100 kit، هون هذا 100 kit مجان. ها ها نلعب ال 100 kit. ما بتعمل 100 kit، ما بتعمل 100 kit يا جدك. okay خلينا ندخل نشوف يا طيبين. damn عليكم شباب، شلونكم؟ صباح الخير. حدا فيق، حدا نايم. اوبا انا وياي معنا. هلا هلا صديقي، هلا يا كلين. اقعد اقعد. okay خلص خلص، صار وقت التحويل. عليكم تحول. يوسف لقد قتلني. خلاص المرة ما بمزح، انا تحولت صرت الصور. يا خلاص كل شو كل بضربوني. يعني متمزمز بال skin يا جدك منك له. اصبروا شوي. ها عم نعمل medkit، شوف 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 هاي تعبت لي medkit شلون، والله خطيرة ها جد حلوة. يا سلام. السلام عليكم. اوه علم لاعبين Free Fire فايقين صح صحيح شلون. wow skin اسطوري، شوف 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 ايوه والله خطير. ايوه السلام عليكم. ايوه يا جدك هذا وين شو جابك انت لهون؟ okay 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 بدي اجرب شغله. شوف لما تقتل اللاعب شو بصير شكله معلم. حلو بدي اجرب يعني بدنا نجرب ندخل الباب يا زلمة. ايوه هي حبيت اجربها شباب. شوفوا wow شلون؟ يا سلام والله ترى يعني هي صايرة هيك يعني واقعية اكثر. حلو اقعد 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 والله يشيب اللوز. ايوه شيء حلو صراحة. هلا خرب بيت سنتك. okay حبايبي الكرام، الله يسعد لي اياكم، ان شاء الله استمتعتوا بهذا المقطع. يا طيبين بتمنى لكم توصلوا شباب عن جد، حطونا زر ال like مثل ما قلت لكم ببداية المقطع، انزلوا لتحت، اعملوا الغاء الاشتراك ورجعوا فعلوه عشان هيك يعني زبط ممكن يمشي الحال ونحاول نرجع للتفاعل القناة. مثل ما بتعرفوا لما القناة سحب صار لي زمان، الله يسعد لي اياكم، يعني هيك صار مش مشاكل وما يصل اشعارات لجميع المتابعين، ما تصل لي اشعارات يعني يعني لجميع المتابعين. okay لا تاخذوني ماني صح كثير، بس حبيبي والله. okay نشوفكم على خير، جمعة مبارك عليكم، تشاو.